طبعا السلام عليكم، كيف السلم، كيف صحتكم؟ طمنوني عنكم، ان شاء الله بخير. طبعا كلياتكم بتعرفوا انه في تحدي بيني وبين عفريت الخرا، عفريت الزرباء عند الصبح يرشي اختك، واليوم جمعة ماري. هاي الصفحة انحظرت، تمام؟ هاي الصفحة انحظرت، فتحت لك صفحة جديدة انا. وايش اسمه بالنسبة للتاني، انه انت عم تجي تنزل لي بصمات، تمام؟ يعني طلع يعني كل بصماتك يعني دقيقة، دقيقة ونص، عفوا دقيقة ونص، دقيقة ونص، دقيقة ونص، دقيقة ونص. شوفوا في عينكم يا شباب، تمام؟ كلهم دقيقة ونص. فرجوني شي كسرة انه مرفوعة دقيقتين خيو، كسرة بس وحدة دقيقتين. هلا انا بعد ما اقول له هلا اطلع، بعد ما اقول له اطلع ارفع كسراتك، ماشي؟ بطلع بقول له ارفع كسراتك على 3 بالأربعة، يعني الولد بيسمع كلمتي ما بصير. الولد ايش بيعمل؟ بيسمع كلمتي والله بيطلع اليوم بيرفع لي والله 3 دقايق و4 دقايق و5 دقايق. اسمع كلمتي ماشي. تعالوا فرجيكم مشان ما تقولوا الازعر انه بيرك عم يخرط. طلعوا شقد؟ ها 17 و20 دقيقة، 10، 3، طلعوا 5، 4، 4، 5، 4، 44 دقيقة، 3 و22 ثواني. تعالوا فرجوني، يعني انا رفعت عليه كسرات ماشي، يعني كسرات الرفعت يا الشباب، ها كسرات انا الرفعت في منهم رفع منهم دقيقة ما بنكر رفع، بس ما يعني ايش دقيقة لك هي دقيقة في ايري بلعب يعني انا مثل زبي. 3 دقيقة ونص، دقيقتين، 3 دقيقتين، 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 دقيقتين. ايش يا شباب؟ عفريت الزرباء اطلع رد لي البصمات شمطك اياهم ماشي، وانت حساب على كيفك ومزاجك. اطلع رد لي البصمات، وانا خيرتك بصمات كتير وانت مانك حاسس. يا اخو القحبة انه انت بيرك عم تخرط دقيقة ونص، هاي دقيقة ونص رح احطها في طيز اختك. ماشي يلا خش شرموطة، بس بترد لي على موجب الكسرات اللي بدسك اياهم انا هذيك الساعة بطلع برد لك. عندي كسرات انا بس ما بنشرها، بستنى لاختك تنزل. يلا زيف تشاو.